هذا المنة خايف كنت اقلكم يا ربع جل موت القدار يبعدني عنكم، اخو تبرون الذمة خو ما زعلتكم يا اخوي. برون الذمة خو ما زعلتكم، بعدكم يا ترى تذكرون بخير. والكمان جوا التراب وبالي يمكم، ياهو راحوا يا جناز ياهم الربعة. تدري شو يقول سيد؟ يقول تركتوني ومشيت ومشيت وداع، والكم وراكم صحت بس ما سمعتكم. احمد يقول تعالوا الليلة وحشة لا تروحون، انا جوا التراب وبالي يمكم يا اخوي. خوياي خويا لو مات لو مات، انا لو مات لو مات، احمد يطيح البيت راعي البيت لو مات خويا. خوياي خويا ترى كلش عزيزات، ترى كلش عزيزات، خويا فراشك خويا وهدومك عزيزات بويا. اسمع هذا البيت بالله الله عليك ها مولاي، شو تقول بالله؟ تقول له وفراشك خويا وفراشك فرشته، ترى نسيتك متت وفراشك فرشته. خويا يا مدلل اخته احمد، خويا يا مدلل اخته، ترى راحت وانتهت يا مدلل اخته. يا خويا وداعتك مكسور مكفاي. انا اريد اقول شيء واحد والله، واعتذر من الاخوة واعتذر من السادة. اصعب موقف اذا خيك مرات تشوفه مريض قدامك تداريه، بس اصعب موقف يقولون بالليل من يوصل لك الخبر اخيك مات تعال اخذه، صاحبك مات، وين ربعه يسمعون بالله يقولون انسان طيب وجميل وخلوق ومعدل وهيبة والله. شو يقولوا له ربعه؟ يقولوا له آي يا خويا وداعتك احمد مكسور مكفاية، حاكم صورتك ما تحكي وياي. خويا يا خويا وداعتك مكسور مكفاية، انا حاكم صورتك ما تحكي وياي، ترى الوادم من تسولف على الخوان اغصني يا ابن ابوي بشربة الماي يا صويحبي. خويا كنت مهيوب خويا ورافع الراس، هسه بفرقتك ما ظل بعد راي، وصيت لي التراب فوقاك، قلت له من تنزل اكون بحداي خويا. خويا على اللي ينقطم روى الموت وعزاني، اخذ من عند اخوي وحدي خلاني. خويا تراب الطامك، يا ريت يا ريت طماني. اريد اقول ابياتها، وهاي الابيات كنت تسمعها بقلبك تعطيها حقها فدوه. يستاهل خادم الحسين، كلها حزنانه عليه. تدري شو نقول لاحمد دباوع على صورته فدوه لقلبك، واحد يرفعها لي خلي ربعه يشوفونها. تدري شو نقول له؟ نقول لاحمد خويا كل ولدك واخوتك يمك هنا، احمد خويا كل اهلك كل ربعك واخوتك يمك هنا، خويا شد حيلك يا خويا وقوم ويانا. خويا قل لك كلمة واحدة، كلمة واحدة وحدة وانت حس تقوم، ولك هاي امك عليك اليوم تعبان، هاي امك عليك اليوم اليوم تعبانة. ها يا صاحبي كفة العشرة وياك، ها يا صاحبي، ها يا حمود اخويا كفة العشرة وياك، هيك بلا وداع بساعة تنساني. صار هواي انتظرك يا بعد الروح، قلت اشعطي لو الحسه ما جاني يا اخويا. خويا من طال انتظاري وحن دليل عليك، جيت البابكم ما حد تلقاني، الباب قال لي ايس راح اخوك القبل تتعناه، ولك لا تزعل علي البين مو شاني. اقول له لا تزعل علي البين مو شاني، اقول له صويحبو ما ارحم بلياه، وحال الضيم خويا اليوم خلي حبيبي وانا خادم على الخال. يقول ولد اخته هنا موجودين، يقولون خالي خوش خالو كله غيره، خالي بعد ما اشوف طولك خالي بالدار، ولا اشوفك يا خالي بهاي العيون، بعد ما راح اسولف واقعد وياك وشقل لاولادك، عند اولاد صغار عم شقل لاولادك عنك لو ينجدون يا ابوي. اي اطب للبيت والقى البيت خالي، والله خالي، وطبع البيت بويا يريد والي، بويا شيرد ايامنا وذيك الليالي يا ابوي. وبعد بالله وننهى مجلسنا بهاي الابيات. يقولوا زينب راحت لابو فاضل وقالت له صار العصر عباس ما جيت، هدوا علي وحرقوا البيت. خويا حاضر يا ابو الغيره تمنيت، قالت نجدوا عليك ودنقينه. عم شلون مجلس هذا بركه؟ ويا نجدوا عليك ودنقينه، وصاح الشمر عباس وينه، ويا حرقه وخيمنا وما حكينا. يقول هنا تباوع يمين شمال وللخوة قراها ها. ولخادم الحسين. قالت كنت مرتاح ويا كنت مرتاح حيل بهاي دنياي، بعد ظهر انكسر ما بيا جبرة يا ابن امي يا اخوي. خويا كنت مرتاح حيل بهاي دنياي، بعد ظهر انكسار ما بيا جبرة. تقل للناس ليش هواي تعبان، والكم يا وادم اخو الفاقد اخو يكره العشرة يا ابويا يا اخويا. اخويا ايه عمي، ايه ربعي، ايه اخوتي، ايه عمي الاخو مو سهلة تدرون، الاخو لو ما تخوه يميل ظهره. اقول الله يعين قلب الفاقد اعزاز يا ابويا. اقول الله يعين قلبه الفاقد اعزاز، يظل طول العمر بقلبه حسرة. الاخو يحني الظهر يا ناس تدرون يا يابا يا ابويا. بعد خلينا ننهي مجلسنا بهذا البيت. ها يلا يلا بعد. الاخو يحني الظهر يا ناس تدرون، والشايل اخيه يصبر شلون، ترى فراق الاخو ينحش بالعظام، والكم بكى على الاخو لا تملون يا ربعي. ابكوا بصوت عالي وطروا الثياب، يا المفارق اخيك وادري العيون، يا ربعان ارحلت من عندكم بساوة. هذا بعد بيت دعاء، ترى هذا بيت دعاء، صاحبك مشتاق له الله عليك. يقولكم يا ربعان ارحليت من عندكم يبسا، وداعا يا ربع بس لا تزعلون، عذرا يا ربع عذرا يا الاصحاب، ولكم اذا ما جيتكم لما تعرسون يا ربع.